أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله وما شيء في الأرض ولا في السماء ربنا في الأرض ولا في السماء إسماعيل وإسحاق
إن ربي لسميع الدعاء. إن ربي لسميع وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.